اوف، ما شريد احكي، يعني شريد احكي عليك بهاي المسبه، سبيت شرفي، حسبي الله ونعم الوكيل عليك. ما اريد اقول هاي، بس راح اقول لك شيء: ما شئت من مسبتي فسكوتي عن الحقير جواب، لا تظنه ضعفا مني، لا تظنه ضعفا مني، ولكن ما من اسد يرد على حديث الكلاب مثل امثالك. انا ما اسبك سب، انا عن احكي لك هذا الكلام حتى تفهم بانه انا ما اسبك، تعرف مستواي العلمي وياك شنو. انا اقول حسبي الله ونعم الوكيل عليك والقاك يوم لا ينفع مال ولا بنون. حسبي الله ونعم الوكيل عليك، غلطت على شرف الشيخ احمد الوائلي. اذا هاي بها حوبه تطلع بك ان شاء الله. شوف هذا يتكلم عن شنو؟ الشيخ احمد الوائلي كان تاجر مال خضار. يعني شو في هذا؟ يعني انا تاجر خضار، يعني شنو عيب اللي فيه؟ علبة قد كده زيت وقد كده مية وقد كده زي هذا العطر، عطر الملكي $600 يا ظالم. شنو اللي انت تنطيه هذا؟ شبيه انت؟ شنو صنعته بالكوكب؟ يا نصابه يا محتالين، تعالوا قعدوا جلسوا امامي مناظرة. ليش ما تقعدون وياي؟ ليش تخافون؟ مو ثلاثة ما خليتهم بعد يدخلون القنوات، ثلاثة. منو انت؟ اربع كلمات حافظهم تلقي بيهم، فضحوك، قالوا بنتك انت ممثلة بالملاهي بالمراقص، وانت تلعب القمار وتتسح الخمر. يا هذا المشعوذ الذي هو سبني وسب شرفي، وحسبي الله ونعم الوكيل عليك. ما كنت امامك، احمد الله انا عراقي، والله لو كنت امامك. حسبي الله ونعم الوكيل.